بأثر فيكم شكل المذيعة أو المذيع بالأخبار؟ لا ما بيأثر، كانت محجبة ولا غير محجبة. نحن هون دولة عيش المشترك، الإسلام والمسيحية ما بتفرق. المذيعة تكون أنيقة وحلوة أكيد بتلفت نظر، أما تكون بشعة وعلى التلفزيون ما حلوة. طب فيها تكون محجبة وحلوة؟ أكيد محجبة، أجمل وأجمل إذا محجبة. أعوذ بالله، ما بيأثر يا عمي. شو هالحكي هذا؟ شو هالحكي اللي مش مقبول هذا؟ شو هالحكي اللي مش منطقي؟ قولي لي لشو؟ إذا كانت لابسة ولا كانت مغطاية كلها سوا وزاعت أخبار، شو المشكلة؟ شو المشكلة؟ قولي لي أنت. مش مهم إنه هي تذيع الأخبار وتعطي الأخبار والمستمع يسمع الأخبار ويعرف شو فيه؟ شو بده بالآنسة أو بالفتاة اللي لابسة حجاب أو مش لابسة حجاب؟ ما بيهمنا كان شكلها شو شكلها، بس تكون هي عم تحكي مزبوط خلص، ما عندنا أي مشكلة يعني. لا أبدا ما بتتأثر، ما إن كان شاب بنت حلوة مش حلوة، ما مش مهم، مهم نعرف شو عم يصير.